لما تسيب حد بتحبه عشان شخص جديد دخل حياتك، بتقدر تسيب حبيبك بسهولة، لأن في حد جديد معوضك غياب حبيبك وبيديك كتير من المشاعر اللي كان بيديها لك حبيبك. بس بعد فترة وبعد ما بتتعود على مشاعرك ناحية الشخص الجديد، بتحس إنك مش قادر تنسى حبيبك الأولاني، وبيوحشك، وبتحس إنك لسه بتحبه جدا، ويمكن أكتر من الأول بكتير، وخصوصا لو كان حبيبك ده عمره ما عمل حاجة تزعلك، على عكس حبيبك اللي سبته لما بيضطر يسيبك وينساك بسبب تخليك عنه وعن حبه، من غير ما يكون في شخص تاني في حياته يعوضه عنه وينسيه حبك، وفي قمة ضعفه واحتياجه ليك. الفترة دي بتكون صعبة عليه جدا، وبيمر بأصعب إحساس وعذاب وألم ووجع مر عليه في حياته. بس بمجرد ما بيتشافى من حبك، خلاص ما بيحسش إنه محتاج لك ولا بيحبك تاني، ولو حاولت ترجع له مش بيرجع تاني زي الأول أبدا مهما حاولت ترضيه، لأن بيبقى جواه ألف حاجز في قلبه بيقوله اوعى تقرب منه تاني، وبيفكره دايما بآخر ذكريات بينكم اللي فيها كل الوجع والألم اللي عاشوا معاك، فبيعمل جوه قلبه وعقله ألف بلوك من ناحيتك، زي اللي جرب حرق النار فبقى يخاف يقرب منها أو من نورها ولو من بعيد، فمش بيقرب منها تاني مهما حصل. بالكتير هيتعامل معاك كويس علشان بس الذكريات اللي كانت بينكم، أو علشان هو ذوق ومحترم ومش عاوز يضايقك أو يجرحك.